في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. تكلمنا مع بعض عن التدبر ومعنى التدبر وأهمية التدبر، وذكرنا مع بعض أسباب كثيرة جدا بإذن الله تعيننا على تدبر وتأمل كلام ربي عز وجل. ولكن هناك موانع تمنعنا من تدبر كلام الله عز وجل، وهذه الموانع تبعدنا عن التدبر وتأمل القرآن. ومن هذه الموانع هي أمراض القلوب. الله سبحانه وتعالى يقول: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. الله سبحانه وتعالى يريد أن يقربنا برحمته إلى القرآن وإلى تدبر القرآن، ولكن قال: أم على قلوب أقفالها. إذا الواحد فينا مسك القرآن وقرأ القرآن وجد نفسه أن قلبه ما يخشع، قلبه ما يطمئن، وجد نفسه أنه لم يجد حلاوة هذا القرآن، اعلم أن في قلبك مرض. ومن أمراض القلوب هي الغفلة. الله سبحانه وتعالى في بداية سورة الأنبياء يقول: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم. الله سبحانه وتعالى يقول: وهم في غفلة معرضون، ويقول: لاهية قلوبهم. كيف نريد أن نتدبر كلام الله سبحانه وتعالى وقلبنا في حسد وغيبة ونميمة وكلام في الناس؟ كيف نريد أن نتدبر كلام الله سبحانه وتعالى ونحن نتكبر ونعجب بأنفسنا؟ انظر، الله سبحانه وتعالى يقول: سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. يقول سفيان بن عيينة: سأنزع عنهم، عن هذه الآية، فهم القرآن. إذا أردت أن تتدبر القرآن راجع قلبك، والله قلوبنا فيها أمراض. إذا أردنا أن نتقرب من هذا القرآن يجب علينا أن ننظف هذه القلوب، وستجد نفسك بإذن الله متأملا خاشعا مع كلام ربي عز وجل. نموذج خليجي آخر من الذين حفظوا القرآن وأتقنوا القرآن عكسوا لنا أن الذين يحفظون القرآن ليسوا فقط من الفقراء، بل أناس يحفظون القرآن من الأغنياء ومن الذين أنعم الله سبحانه وتعالى عليهم بالرخاء، وهذا فعلا ما وجدناه في قطر الحبيبة. شخص من الأسرة المالكة والحاكمة في قطر، مسؤولياته كثيرة، انشغالاته كثيرة، ولكنه حفظ القرآن الكريم كاملا. كان لقاء ممتعا ومفيدا في مزرعته، وهو الشيخ الدكتور عبد العزيز بن عبد الرحمن آل ثاني. حقيقة إذا أردت أن أذكر السيرة الذاتية أحتاج حلقة كاملة، ما شاء الله تبارك الرحمن، لا أنتهي يعني.
ولكن الشيخ الدكتور عبد العزيز بن عبد الرحمن آل ثاني حصل على الدكتوراه من الجامعة الأمريكية في القيادة، وحصل ما شاء الله على بكالوريوس من أمريكا الولايات المتحدة الأمريكية في الهندسة النووية ما شاء الله تبارك الله، وتقلد الكثير من المناصب منها، وأهم هذه المناصب أنه أصبح رئيس الصناديق الإنسانية في منظمة التعاون الإسلامي، ورئيس مجلس إدارة الهيئة القطرية للأعمال الخيرية سابقا ما شاء الله تبارك الرحمن، وأسس، يعني هو أساس العمل الخيري ما شاء الله تبارك الرحمن، أسس العديد من المؤسسات الخيرية منها قطر الخيرية، ومنها مؤسسة عيد أمين عام مؤسسة عيد ما شاء الله تبارك الرحمن، ورئيس مجلس إدارة قطر الخيرية سابقا. أنا ذكرت لكم السيرة الذاتية وقلت لكم الشيخ كيف هو مشغول في أعمال خيرية، مشغول في أعمال خاصة في شيخنا، يمكن اليوم ينتهي وهو لم ينتهي من أشغال شيخنا، ولكنه حفظ القرآن الكريم تبارك الرحمن. شيخنا كيف وفقت بين حفظ القرآن وبين كل هذه الأعمال؟ طبعا لا شك أنه اعتقادي الأمر الأساسي هو حفظ كتاب الله في الصغر، وهذا يعني أنا ما حفظته في الصغر لا أعاني معه كثير في المراجعة. نعم. فهذا أعتقد من الأسس الذهبية في حفظ القرآن، والإنسان يجب أن يبدأ بها من الصغر مع أولاده قدر ما يستطيع. كيف كانت بداية الشيخ؟ كيف بدأت بحفظ القرآن؟ وأين كنت تحفظ القرآن يا شيخنا؟ طبعا بدأت من الصغر، وكان في المسجد الوالد علي بن جاسم، وكان مسجد جميل، ذكريات رائعة مع في حلقات الحفظ مع صغار. انتقلت إلى المسجد الذي بدأ فيه الشيخ عبد العزيز حفظ القرآن، واسترجعت معه ذكريات الطفولة. حقيقة طبعا المسجد هذا طبعا شهد حفظ الطفولة، وكان الوالد الله يرحمه وعمي جبر، الوالد عبد الرحمن وعمي جبر الله يرحمهم، كان يأتون بنا إلى هذا المسجد يرسلونا، كنا يعني نجلس في حلق الحفظ. فطبعا أتذكر كل جانب من جنبات هذا المسجد وحلق الحفظ والتكريم والجوائز بعد حفظ كل جزء من أجزاء القرآن. كانت بدايتك في القرآن في حفظ القرآن؟ بداية القرآن كان في هذا المسجد. أول حفظ كنا نأتي، أنا أذكر أني أتممت في سن مبكرة تقريبا لما كان عمري 8 سنوات، أتممت 5 أجزاء. ماذا يذكرك هذا المكان اللي قلت لي عنه؟ طبعا هذا المسجد أولا غير أنه شهد طفولتي في حفظ كتاب الله، وطبعا تعرف كان المسجد يمتلئ والأصوات عالية من الأطفال، والتنافس يكون شديد بين كل الأطراف، لكن هذا العمود بالذات طبعا جدد وغير شكله، لكن هذه شهد ساعات وساعات طوال مع فضيلة الشيخ عبد التواب هيكل، أحسن الله أن يحسن خاتمته. آمين. ومن الناس اللي قرأت عليهم عرض رواية وقضيت معهم وقت طويل جدا في قرآن، فكان نصلي التراويح والقيام سويا. كان أذكر أنه يزعل مني إذا تغيبت لأي سبب يعني، ويجيني أحيانا ثاني يوم الفطور في المجلس عندنا عشان يلومني ليش ما جيت البارحة إلى الصلاة يعني. الله. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر، ألم تر كيف فعل ربك بعاد، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. لكي تعلم أن للقرآن أثر في طفولتك، وللقرآن أثر في مكانتك بين الناس، وأيضا للقرآن أثر في علاقتك مع رب العالمين. حقيقة من بدايات يعني طفولتي باستمرار آثر القرآن وتقدير الناس واحترامهم، إلى أن وصلت إلى الجامعة وإمامتي للناس في السكن مثلا الجامعي أو في الجامعة، وكنت إمام، فكان لها مكانة بين الناس وأثر، بالإضافة إلى بالنسبة لي أنا أرى أهم من كل هذا حقيقة الصلة الجميلة بيني وبين الله سبحانه وتعالى بالقرآن، لأن هذا
الإنسان تمر بلحظات من الكرب والضعف والضيق والكدر. حقيقة بالنسبة لي لم أجد غير القرآن هو مؤنس، حتى أثر في مكانتك بين الناس معي. أنا أذكر لما بداية ما جئت من الجامعة من الخارج وجيت بين آبائي يعني شيبان وكذا، فحقيقة كان وجودي بينهم عادي، وكان يرون حقيقة لما تقدمت وصليت بهم وسمعوا لي وراوني حفظ، حقيقة أصبح مكانتي مختلفة بينهم، فأصبح أقرب في المجلس وأكون أكثر مكانة وأسأل. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. شيخنا ليس فقط الشيخ عبد العزيز بن عبد الرحمن آل ثاني هو من يحفظ القرآن وأصبح وحده يحفظ القرآن، هو الآن حريص أن يحفظ أبنائه القرآن. صحيح. حدثني من عبد الرحمن كان معك بالحلقة، ثم كيف استمريت معه مع إخوانه، لتذكر لي أسمائهم. صحيح. حقيقة طبعا الحفظ في مثل هذا الجيل هو معاناة ومشقة ضخمة جدا، لوجود وسائل الترفيه، وجود الإعلام، وجود الميديا، وجود عبد الرحمن. طبعا يمكن صار بيني وبين هذا كان الكل وقف أمامي. يعني أخذت قرار كذا وهو في أول إعدادي إني وقفت سنة كاملة عن الدراسة، وجبت له شيخ وجلس يحفظ القرآن. في هذه السنة الحمد لله كان 18 جزء تقريبا. ما شاء الله. وقفت عن الدراسة شيخنا؟ نهائيا وقف عن الدراسة سنة كاملة، ثم رجع بعد السنة أنت تقول في الإعدادية لو في البداية تهون، لكن أنت في الإعدادي هي صعبة، هي جرأة. أي نعم. فالحمد لله يعني أنا أرى أنه حتى على عبد الرحمن الآن ما شاء الله عليه يدرس في جامعة أم القرى فقه، والآن ما شاء الله. من إخوان عبد الرحمن من ما شاء الله يحفظ؟ عندي فاطمة الثانية، الفاطمة الآن تقريبا قاربت على 20 جزء ما شاء الله، وإن شاء الله هي معاهدتنا أنها قريبا تنتهي ما شاء الله. وبقية الأولاد يمشون في الحفظ. قليل دائم خير من كثير منقطع، كانت هذه نصيحة الشيخ عبد العزيز في تجربته القرآنية. إن جعلت لنفسك أمر ثابت يومي لا يحركه مهما كان أي ظرف زمني أو مكاني أو أي عائق، أنا أعتقد أنه في خلال فترة بسيطة حتكون حافظ لكتاب الله، وأنت نفسك حتى تفاجأ بحفظك لكتاب الله. يا من تسمعني، قضية أن يجعل لك في اليوم ولو آيتين حتجد أن خلال 3 سنوات أنت أتممت كتاب الله. الله. الأمر الثاني اللي أنا أقول لابد المراجعة هي أكبر مهمة تقع على حافظ كتاب الله. وأنا أرى مثل ما قلت أنه كثير من أوقاتنا تضيع في الطرقات وفي التنقل وفي الجلسات الخاصة، فيكون إنسان يحمل معه، خاصة اليوم مع التكنولوجيا مثل الموبايل أو جهاز، يحمل في كتاب الله كامل يسمع ويكرر معه. قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. من الأسباب التي تمنعنا عن تدبر كلام ربي عز وجل هي التكلف بالقراءة. ذكرنا أن من أهم الأسباب اللي بإذن الله تعالى تعيننا على تدبر كلام ربي عز وجل حسن الصوت والتجويد والقراءة الحسنة، ولكن نجد بعض القراء يتكلفون بالقراءة فينشغلون عن تدبر كلام ربي عز وجل. وأنا أنصح نفسي وأنصح إخواني القراء، بعضنا يتكلف بالقراءة ويعلي صوته بطريقة ويهتم بالنغم في القراءة وينشغل عن الاتعاظ وفهم القرآن والوقوف عند الآيات. بعض الناس تجلس معاه في المسجد خاصة كبار السن، يعني لا يعرف التجويد، أسأل الله سبحانه وتعالى يعطيهم الصحة والعافية، تجده يوسوس، يقرأ آية ويرد يعيدها، يشعر أن المخرج طلع غلط، يقول لا أنا قرأت هذه الآية غلط، كيف أختم القرآن بهذه الطريقة؟ وينشغل أيضا عن فهم القرآن
وتتدبر القرآن. نقرأ القرآن، نتعلم التجويد، نتقن قراءة القرآن، نكون من المهرة بإذن الله في قراءة القرآن، ولكن لا نتكلف حتى نكون مع التدبر وتأمل كلام ربي عز وجل. اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي. اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي. إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. من فضل الله سبحانه وتعالى علي وكرمه بأنه فتح لي بابا جديدا في خدمة القرآن، وذلك عن طريق قطر الخيرية التي اختارتني سفيرا للمشاريع القرآنية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون جميعا مفاتيحا للخير. في حبك ربي إن في جوفي كتاب صنني من كل كربي. احنا حريصين ان المشاريع القرآنية تتطور الفترة الجاية. يعني جرت العادة، انا زرت اكثر من بقاع العالم كلها تقريبا في الجولات الأخيرة. لاحظت ان العمل القرآني دائما تقليدي، يعني ما يعني قليل اللي دخله التطوير ودخله طلع من النطاق التقليدي. واحنا نامل الان دخول الشيخ فهد معنا انه بيكون هي دافع لنا ونقله ان نطور العمل القرآني سواء في قطر او خارجها. مع احبابنا في جمعية قطر، وهم من فتحوا لي هذا الباب وعلى مصراعي حقيقة، وقالوا لي كل ما عندك من افكار قرآنية تخدم القرآن سواء في قطر الحبيبة أو في أي مشروع من مشاريعنا القرآنية في العالم نريدك معنا. وأنا أقول لهم أنا خادما معكم. بيكون إن شاء الله السفير لنا المشاريع القرآنية، بيكون إضافة لقطر خيرية في مشاريعها مستقبلا. أصبحت عندنا أفكار إبداعية نستطيع من خلالها أن نجعل في كل بيت حافظا متقنا للقرآن سواء في قطر أو في كل دول العالم. سعيد جدا من ضمام الشيخ فهد الكندري لمجموعة سفراء قطر الخيرية في مجالاتهم المختلفة في تخصصاتهم العديدة. أنا ممن تشرفوا بأن يكون من متابعي برنامج أولا عبدا شكورا ثم مسافر مع القرآن 1، والآن بإذن الله تعالى بانتظار برنامج مسافر مع القرآن 2 اللي ما قدمته هذه النوعية من البرامج من إضافة كبيرة للإسلام للمسلمين. توقيع فهد خطوة أولى فقط بإذن الله تعالى، أكيد هو وغيره من السفراء ستتبع ذلك خطوات أخرى، مجموعة من المشاريع المتنوعة. وهناك بإذن الله أفكار إبداعية قرآنية ومراكز قرآنية عديدة سترونها بإذن الله قريبا وليس بعيدا. الجمعية انشأت في الأربع سنوات الأخيرة قرابة 84 مركز إسلامي في أوروبا فقط، وهذه المراكز الإسلامية يعني تحتاج لتطوير قضية القرآن فيها. I just wanted to say how privileged I felt to sign the agreement of being ambassador for Qatar Charity, and another privilege for me was to sign in the same time as Sheikh Fahad. And mashallah, there is no chance happening like this in life. I think it was part of our destiny. Mashallah, I met him 2 years ago in Seville, and we got on well, very fine. And I'm happy to sign ambassador in the same time as him. I appreciate the great work he's doing for Hifd al-Quran, and I wish him all the best in the future, inshallah. And I just pray God that people help him in achieving his goal, inshallah. بارك الله فيكم. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه. يقول ربي عز وجل في آية شيخنا عظيمة، يقول قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
نجد ما شاء الله كثير من حفظة القرآن، الملايين ما شاء الله من حفظة القرآن والمعلمون القرآن والمتدبرون. ما المقصود بالإعراض في هذه الآية شيخنا؟ النبأ العظيم هنا اختلف فيه، لكن الأكثر على أنه القرآن. فقال الله جل وعلا: قل هو نبأ عظيم. عظيم وصف للنبأ، أي هذا القرآن عظيم، من أعظم غفلتكم أنكم لم تعرفوا قدره. والخطاب لكفار قريش، أنتم يا كفار قريش عنه أي عن القرآن معرضون. فما جاء فيه القرآن من إثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، من الإخبار بالبعث والنشور، من إخبار الأمم السابقة وتصديقها، قال الله: قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون وما حق القرآن أن يعرض عنه. لكن هذا الخطاب يندرج فيه تبعا لا أصلا عصاة المؤمنين، من يقرأ القرآن ولا يتدبره ولا يتأمله ويعرض عنه. ما معنى يعرض عنه؟ لا يؤمن يقينا، يؤمن أصل إيمان، لكن لا تراه في حياته على يقين بما جاء في القرآن من وعيد. كيف يأتي أحد على أموال اليتامى والله يقول: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. كيف يطفف مسلم في كيل وميزان والله يقول: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. خذ كثيرا من الأمور عليها. كيف يكتم أحدا شهادته والله يقول: لا تكتموا الشهادة، إلى غيرها من وعيد القرآن. وكيف لا يرغب أحد فيما عند الله وقد جاء في وعد القرآن ما جاء من الحور العين والجنان، ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان، إلى غيرهن من الآيات. ليس المقام مقام استطراد، لكن المراد هنا إثبات أنه من الغفلة العظيمة أن لا يتمثل الإنسان ما جاء في القرآن من إخبار وإشعار. وحق المؤمن أن يتدبر القرآن، ويقع فيه أمران: تلاوته. يقول البراء بن عازب في الصحيحين: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء فقرأ فيها بالتين والزيتون فما رأيت أحدا أحسن صوتا منه. وجاء هذا في حق التلاوات. وجاء في فقه المعاني ما قلناه من التدبر، فلا بد من تدبر القرآن بتلاوة ألفاظه وفهم معانيه. فإذا وفق الإنسان إلى تلاوة اللفظ وفهم المعنى مع العمل بهذا الذي نجم عنه من التلاوة والفهم، وصل إلى مراتب الصديقين الكبار الذين يرجو كل مؤمن الله أن يسلك بهم سبيلا، أن يسلك به سبيلا. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح، فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان، وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير، فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان، به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.